شو كان سمعتك عم تقولي جيران جداد؟ ماما في جيران عم ينقلوا، أكيد إجوا جداد. خليني أشوف. إيه وينهم؟ ما عم شوفهم. لك هدول هن، لك هدول هن، هدول هن. إيه عم اسمع. شكلهم جايين لعنا. يلا وين؟ يمكن ما عم يجوا لعنا، يمكن مو جايين لعنا بلكي. أنا شفتهم دخلوا على البناية تبعنا. معقولة؟ مبلا فاتوا على البناية تبعنا. يلا على أساس رح يجوا لعنا ما إجوا. معناته مو جايين. خلص شفتك. ماما ماما شو صار الجديدة؟ والله نورت البناية. مرحبا، نحن جيران الجدد. أهلا وسهلا بجارتي. أهلا وسهلا مع أهلا وسهلا. أنا هذا ابنك؟ هذا ابنك؟ إيه هذا ابني. إيه أهلا وسهلا. أهلا وسهلا ماما. أهلا وسهلا بجارتنا الجديدة. أهلين. كيفك؟ الحمد لله، أنت كيفك؟ شو اسمك؟ أنا اسمي فتونة بدلعوني فوفو. أنت شو اسمك؟ أنا اسمي هبة بدلعوني هبوش. هبوش؟ اسمي في التركي هبة. شو أنت شو اسم بنتك؟ اسمه عبد الرزاق بيقولوا له عبودة. أنت هلا شو بدنا نتحاكى؟ خمسة سلم على الخايط. مرحبا. مرحبا. هذا أنا، وأنا كمان هي اسمها ربا. أنتي اسمها ربا دلعوها ربوش. قولي أنت كمان عشان أسامي. إحنا خالته. ما شاء الله شو بنتك حلوة، أواعيها حلوة واسمها حلو. من زمان. يلا ترجع على الكرسي. الله، شو صار لك؟ صار فيكي شيء؟ لا لا يا ماما. في شيء عم يوجعك؟ لا يا ماما. بيتكم حلو ما شاء الله، أنت شارينه؟ والله صارنا من سنة شارينه، بس دهنا وهيك قلنا أحلى. شو قصتكم إنه انتقلتوا على هذا البيت؟ والله كان في عنا جيران حسودين بيحسدوا كثير. ايه والله هاي السنة كثير كثير العالم صايرين حسودين. ايه والله لازم الناس وقت تقول شيء إنه حلو ما تقول إنه حلو لحاله، لازم تقول ما شاء الله إنه هيك تستغفر ربها إنه حلو الشيء. ايه والله صايرين كثير يحسدوا. أنا ابني في عنده واحد طالب كثير كثير بيحسد. انت قولي شو بيقولوا لك عشان تمام. والله كثير حبيت هاي الجارة، مبينتها منيحة. منيحة معلمة بنتك تساعدك تشتغل معك. أنا ابني هذا ما بيشتغل معي. ليش انت ليش ما عندك غير هذا الولد؟ لا ما عندي. وأنا كمان ما عندي غير هي البنت والله. ما شاء الله. لا انت صار لك شيء؟ صار لك شيء؟ الله يخليك انت تاخذين. رايحين نشوفكم غير مرة. يلا يلا نحن حنروح. شو رأيك تجي المسا عندي؟ أنا جوزي مو انتو كمان تعالوا عنا. شو رأيك تجي تسهري عندي بالليل؟ لأن والله أنا بدي خلق بالليل، وأنا جوزي مسافر، عندي غير هذا الابن بس بنيمه وبضل لحالي. جيبيه معك المسا، خليه يسهر على شيء. يلا bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye خاطركم. Bye يا ولد. Bye حبيبتي. مبروك. الله يبارك فيك. شو رأيك اليوم تجي بالليل علينا؟ ايه تمام. استناكم ولا تنسي تجيبي الشهادات معك. تمام. ابني رسب وبده نجح. ماشي ماشي يا ماما. شو صار؟ بنتي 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 بنتي، قومي قومي قومي، صار لك شيء؟ اعطيني الشهادة. بنتي بنتي ان شاء الله تحسنتي شوي. تحسنت كثير. إذا ما تحسنتي قولي لي بجيب لك الطبيب. خالتي شو يعني؟ يلا خدي يعني حفلة هلا المساء تشربي صحصحي. إنه إذا ما صحصحتي قولي لي بجيب لك الطبيب. معلش تحسنتي شوي، وإذا بدي يجيب لك دواء. ماما أنا خايفة من عين هي الجارة، كل ما تشوفنا تساوي لنا شيء. والله ما عم انت فكرت عم تحسدنا. لا لا لا، هذا الشيء غلط، لا تحكي هيك عن الناس، ما بيصير. بس هي ما بتذكر الله، كل ما تشوفنا ما تقول ما شاء الله. شوفي أنا كمان رح قلها، بس شوفي رح قلها اذكري الله بس تشوفي شيء حلو. ولا وسمعتيها وقت انت كنتي انت وقت تختي سمعتي. قولي قولي يا ريت ما عزمت على الحفلة. هلا بلكي صرنا بالعين. مرحبا، قلت لك جيبي الشهادات معك والله نسيت. أهلين. يلا يلا تفضلي تفضلي. إيه أنا بعرف ليش ما جابت الشهادات، بلكي ابنها راسب، لأن وقت سألت أنت ابنك راسب ولا ناجح صارت ما عاد تعرف تحكي الصفر أكيد ابنها راسب. أهلين وسهلين يا جارتنا. أهلين يا جارتنا. أهلين، نورت نورت البناية نورت. إيه هلا فيكي. على شو على شو عم تتفرجوا؟ والله لا صورتكم كثير حلوة. هي أغلى ماركة بالسوق، أرشليك. أرشليك هذا أكثر ماركة غالية بالسوق. أوه كثير حلوة وكبيرة وجديدة. ها قولي لا تقولي هيك، لا تقولي هيك، اذكري الله، قولي ما شاء الله. ما شاء الله. انت بدك تحفظ والله ما جبنا غير من 4 شهور. شو هذا؟ ولا شيء ولا شيء. قولي على أنتي، قولي على أنتي، قولي على أنتي. خربت الشاشة، خربت الشاشة، ما جبناها غير من 4 شهور. والله حدثها بعين. حدثها بعين؟ ايه والله، ايه حدثها بعين. جارتنا قولي يا جارتنا، بدي اقول لك شيء، انت لازم تقولي على كل شيء ما شاء الله، ما تقولي بس حلو. تمام. شوفي شوفي انت كل شيء عم تقولي حلو علينا وعلى الناس الباقية عم تقولي لهم شيء حلو وعم يختلف. okay بدك تقولي ما شاء الله. حرام عليك، الله بيعاقبك بيوم القيامة. ما سمعتي حديث الرسول صلى الله ما سمعتي حديث الرسول صلى الله عليه وسلم؟ لا ما سمعته من زمان. تباغضوا ولا تتحاسدوا. هلا رح أحكي لكم شيء تشربوه. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضلي جارتنا، هذا عصير جوزي جابه من السعودية، كثير طيب. اشرب شرب ما بتعشى. حبيبي اشرب، هذا كثير طيب. هاي بنتك بتشرب، ابني ما بيشرب ولا شيء، ما يشرب. بنتك شرابة. صحة صحة صحة، اعطوني مي، اعطوني شيء. خدي هاي العصير. جارتنا قلت لك قولي ما شاء الله. والله نسيت. يا جارتنا بدي اياك توعديني انه تقولي على كل شيء حلو ما شاء الله. ما شاء الله. بوعدك من كل شيء حلو بقول ما شاء الله. ضلي قاعدة الساعة بكير. لا ساعة، الساعة 11. نحن هيك هاي كل واحد ابننا. يلا يلا فيك. يلا تعال كمان، تعالوا عنا. يلا باي. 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 واخيرا راحوا، بقى يحسدوا بعين راح التلفزيون منا. أنا أحلامي. شو هالجمال البارد. عصبت حالي أنا كمان في الحلم، طلع صح كلام جارتنا صح. خليني أروح أقول لها. من يوم رايح كل حقول له ما شاء الله. يلا باي.